كي تشوف الرياضات الاخرى، يعني احنا الحمد لله يعني شاركنا ولو ماناش يعني قويين كثير كثير في الالعاب الاولمبيه، ولكن يغيظك الحال تشوف انه كرة القدم ما تشاركش، يعني في كل مرة ما يشاركوش، رغم أنه يعني أموال كثيرة، وهذه راح نتكلموا عليها، أموال كثيرة راهي تعطى لكرة القدم والرياضات الأخرى ما كانش. كيفاش تشوفها أنت يا مراد الله يعيشك؟ على كل حال، رغم المشاركتان في 1980 في موسكو، في ريو دي جانيرو 2016 تاع المنتخب الجزائري. قليلة، تعتبر قليلة يعني. تعتبر بالطبع تعتبر قليلة، ولكن نقطة باش تتكلم على هذه، كاين امور عدة فيها تكون une vision كما يقول لك، نظرة شاملة على كرة القدم وتخطيط، وفيها امور كبيرة. لازم كما قال لك حلالو، بلد تاع رياضة يبان في الالعاب الاولمبيه. صح. بلد تاع كره القدم يبان في الالعاب الاولمبية بالمشاركة تاع فئه ما يكونوش الاكابر، ولكن كي تعود تشارك بلاعبين 20 سنة ويضخوا فيهم ثلاث لاعبين ككل مرة من الاكابر، تعرف باللي ان التكوين في هذاك البلد باش تلعب العاب اولمبيه في رياضة كره القدم وتكون في المربع الذهبي وتلعب نهائي، اعرف باللي عندك جيل ذهبي او عندك مخطط كبير وتكوين وكل من هذا القبيل وامكانيات كبيره. شفنا في الالعاب 94 على ما اظن نيجيريا نالوا بالميداليه الذهبية مع الفريق الارجنتيني. كان فيه لاعبين شبان وبعد لعبوا حتى الكؤوس العالم، كانوا اللاعبين كل كانوا في الفرق الاوروبية الكبيرة. مراد، كيفاش واش نعملوا باش نلحقوا لهذا يعني المشاركة هذه، كما الى cité نيجيريا مثلا ولا بعض الدول، وحنايا ماناش لاحقين فيما يخص رياضة كره القدم؟ انت كنت مدرب، دربت على مستوى الفرق الوطنيه، دربت شحال les U، عفوا ما يقولوش كاع. تقريبا ما يكونوش كانوا les cadets، juniors، اي ولا. ولكن شوف، احنا في كل مرة في البلاطوات في بعض الاحيان عندما نتكلم في يغيدنا نوعا ما الحال، ما نقولوش حنايا حنا on a la clé de la réussite، ولكن on essaie من حين لاخر ننبه. علالو تكلم قال باللي الدولة كذلك كبيرة في المنافسات، الرياضة كذلك ولات مرآة للدولة تكون قوية خاصة برياضيها. الاكيد حنا نتاسف، نقولوها بكل صراحة parce que ندير ال comparatif. انا هنا في بعض البلاطوات عندما يتكلموا على بعض البلدان يشوفوا برك حوايج هكذا، يقول لك عندنا خير منا، ما همش خير منا، ما همش خير منا. انا كي ندير ال comparatif on est en Afrique، ما نقدرش ندير ال comparatif مع l'Europe، même certains pays européens sur le plan moyens on a les moyens، on a les comptes، ولكن on n'a pas une vision، ما عندناش une visibilité، on n'a pas de politique. ولذا اقول عندما نتكلم على المنظومة الرياضيه، المنظومة الرياضية لازم تعيد النظر في عدد كثير من الاشياء. نظن على الدوله، لان اليوم كنت نشوف هكذا ال jingle نتاع الاخت اللي كانت دارته مع الاخر، قسما قسما والله لحمي تشوك. ولكن قسما لازم نحضروا لها تحضير جيد، لان نظن كان فيه اموال، ولكن الاموال هذه راهي تهدر لاشياء نظن ما راهيش في بلاصتها. مصطفى، المجال مفتوح. diagnostic. نسيت حاجة ما تكلمتش عليها. بالك الجمهور يقول مصطفى وقيلا او يخبي. على بالك صراو كوارث قبل les Jeux olympiques هذو، jamais صارت في الجزائر منذ الاستقلال. شحال le nombre de présidents de fédération exclus ولا radiés ولا suspendus؟ مصطفى، هضرنا. jamais صرات. عدم الاستقرار في الفيدراليات. ماشي عدم استقرار، احبس. عدم استقرار حاجه، وانت تجيري ال ministère دير لك une enquête ومن بعد تسسبونديك وتبعثك للعداله، tu vois؟ هذا الشيء كاع نسيناه، ما هضرناش عليه. Il faut tirer la sonnette d'alarme كي توصل للعداله، des gestionnaires de fédération ils se retrouvent في la justice، c'est qu'il y a un problème مراد، un grave problème. كاينين زوج حوايج، التقرير المالي والادبي ما يقبلوه لكش في الجمعية العامه، ما عندكش حق مدى الحياة تحكم اي جمعيه. وثاني كاين هذو ما نتهموهمش برك، parce que كاين ثاني des présidents de fédération qui ont été réhabilités par le TAS. Donc شت وين راهو يعوم، وراهي تعوم ال sport algérien. مهمه، génération تاع les années 90 ما عندهم حتى statut، ما عندهم ni assurance ni retraite، ما عندهم. انا العبد الضعيف اللي راه نهضر بحداك، ما عندي ni retraite ni statut ni rien du tout. حياتنا كاملة من وقت التيف وحنا نلعبوا. حتى كملنا في les années 2000. قانون كاين اللاعبين اللي راحوا عطاهم un poste budgétaire. زيري بلال عنده 72 sélections، دار واقيلا 5 coupes d'Afrique، ما عندوش droit باش يدي un poste budgétaire. كيفاش زيري بلال ولا عنده droit؟ اعطاه الوزير، اعطاه dérogation باش دخل. كاينين اللي عندهم deux coupes d'Afrique، كاينين عندهم trois. درنا les dossiers، دخلنا la plateforme، عندنا les diplômes، حكمنا فريق وطني. احنا وصلنا مع الفريق الوطني اقل من 20 سنة coupe arabe des nations مع في مصر في 2001، والو ما شفع فينا. قال لك non، ما عندكمش الحق. لعبنا حياتنا كاملة ونلعبوا، ما عندناش statut. تخدم تعيش، ما تخدمش ما تعيش، surtout في الوقت اللي رانا فيه درك. ممتاز. باش انا نقول لك كاع les disciplines ما عندهمش statut دوك. احنا باش نقول لك كاين عمر بالعطوي، عمر بالعطوي، حنيشاد، قشير، بلوطي، et j'en passe، des milliers de joueurs. بوجقجي عندهم trois coupes arabes تاع تلمسان، لمسيو عندهم trois coupes arabes de suite. قال لهم coupe arabe non في القانون. وانا رحت لل ministère وتكلمت قداش من خطره avec un dossier plein de diplômes. بارك الله فيك. عندي CAF A وعندي قانون اعمال ودرت l'université ورحت قريت، عندي غير هما les diplômes. بمعنى ما فيا. بمعنى باش نقول لك انا شوف مراد، بمعنى انه المنظومة والسياسة des centaines راهم يستفادوا من المال العام هكذا، خاصة كره القدم، و des milliers ومن بينهم بعض ثاني كذلك كرة القدم، ايه، كرة القدم ورياضات أخرى راهم ما استفادوا والو. إذا حنا اللي يهمنا درك من خلال يعني النقاش دائما نطرحوا يعني أو نفكروا في منظومة كما قال مصطفى العديد المرات، منظومة جديدة باش يعني ننهيو هذا المشكل اللي راه مطروح. هذا هو، اختم لي الموضوع هذا. ختم الموضوع. انا كاين حاجه، مراد هنا يسمع، un footballeur كان exercer ال football كان يربح اموال. الرياضيين الاخرين ما يربحوا حتى اموال مساكن، même les résultats اللي يديروهم. تشوف دوك تسمع دوك انا des chiffres، يدير 400 مليون، هذا اضعف salaire، يدير 400 مليون كل شهر. انا ما نديرش ال haut niveau، والله ما نزيد ندير le niveau، نلعب انا في ال national هنايا ويكفيني الحال. علاش انا نروح انا je me sacrifie؟ ولا باك دوك ولا التفكير تاع الرياضيين هكذا. دوك باك دوكا كي داروا le SMIC déjà، دوك l'athlète تقول له دير championnat du monde، championnat d'Afrique، يقول لك دير championnat d'Afrique، parce que علاش؟ il est sûr باش يجيب une médaille، راح يدير سميك. يروح championnat du monde ما يدير والو، ما يدير والو. دوك footballeur انه يلعب في ال national يدير 400 مليون في الشهر، هذا قلنا اضعف salaire. ماشي الكل على كل. ما نحكوش اللي يدي مليار، ماشي الكل، mais la plupart. الرياضي النخبة يمد، راه يمد في جهده، في قوته، في يعني في صحته، حتى سمح في عائلته، بالك سمح في قرايته، ما يديش مسكين salaire تاع 3 ملايين. كاين اللي ما يديهش، بعد كي يخرج من ال sport يدي فوق راسه. شوف، السؤال هضرنا عليه المرة اللي فاتت ونزيدوا نتكلموا عليه اليوم ونجاوبوا. في الخارج، غير جيراننا برك، مثلا نروح لمصر مثلا، في الاهلي مثلا اللاعب يدي هذا الدراهم، يدي اكثر لاعب، ولكن الاهلي يدخل عنده مؤسسة مستقلة يعني هكذا. عنده مدخول. عنده مداخيل، مداخيل ومداخيل ومداخيل. هذيك المداخيل تروح للاعبين وتروح جهات اخرى. par contre حنا النادي ما عنده حتى مدخول، المداخيل.